السلام عليكم يا احلى ناس. السلام عليكم. اليوم نشوف فيديو معبر، اكتر مقطع معبر لابو رعد. اليوم نشوفه كتير حلو. لما تحمي حالك وتشحن بروحك بفضل الله. قبل ما كمان بدي 20 لايك، مشاهدات كتيرة وهيك. ايه ده نعطي صوت اذان يعني. الله اكبر الله اكبر. شو الضحك شايفين؟ شوف يلا يلا شو الضحك حلو. فابو رعد عنده فكرة حلوة. ابو رعد اذا هون ابو رعد يصلي يشحنه اكتر. ابو رعد هون بيشحنه اكتر. هذا الشحن يعني صلى شحن يعني هيك يعني. شوفوا ما احلى الفيديو. هون خلص فيديو. سلام.